ها انتم البنات، حنا جينا للطبيعه. شحال زينه. وغادي مصلى فين تيصليو الناس. السلام عليكم وصباح الخير عليكم. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير، الامور ديالكم كامله تكون مزيانه ان شاء الله يا رب العالمين. هذا النهار الثالث عندي في المغرب، واللي هو نهار الجمعه وجمعه مباركه. كيف ما كتشوفوا خوتي، انا كنهضر معكم من الطبيعه. علاش كنهضر معكم من الطبيعه؟ المهم فطرنا وسالينا، بقينا كنهضروا على المصلى وما المصلى والعيد الكبير وداك الشيء. راجلي ما فهمش شنو هي المصلى. قلت ليه المصلى واحد البلاصه كيصليو فيها عندنا المصليين في العيد الكبير وفي العيد الصغير، ما كيمشيوش للجوامع، كيصليو في هذه البلاصه هذه. وهي طيح عليا واحد الفكره، قلت ليه نيت راه المصلى حدانا قريبه لينا بزاف، كما كتشوفوا انا خارجه غير بالبينوار وراني جالسه تنشرح ليه. قال لي هو يا هاد الارض فلاحيه ديالها. من قلت له هاد الارض فلاحيه الله اعلم، انا ما عارفاش ديال من واش تاع مواليها او لا تاع الدوله. قال لي هذيك البلاصه اللي شاعل فيها الدخان شنو هي؟ قلت ليه وزين ديال معمل الياجور. دابا انا راني تنقول ليه هذه هي المصلى فين تيصليو الناس، وهذيك البلاصه البيضاء هو المنبر فين تيوقف الامام وتيأذن وتيخطب وكذا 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 والى اخره. قال لي حنايا ما عندناش هاد العادات، فقط حنايا كنصليو غير في الجوامع. بطبيعه الحال كل بلاد والعادات والتقاليد ديالها. المهم اخوتي تنايا خرجت، تشمشت، خديت فيتامين دي، حتى هو عجبو الحال بهذا المنظر هذا ديال الخضوره وداك الشيء. هادشي اللي كاين اخوتي. المهم اي حاجه درتها هذا النهار هذا غادي نصورها معاكم ان شاء الله. من بعد ما تغديت وساليت البنات، خرجت نطلق رجليا شويه، نضرب شي دويره في الشارع، نشوفوا الدنيا، نشوفوا البلاد كيف ولات. المهم هانتوما معايا البنات، تفرجوا معايا حتى نتوما.
هنا رجعت معكم اخوتي من بعد ما تساريت وشريت اللي شريت. جيت للدار لقيتهم تيشعلوا الفاخر غيبداو يشويو. قلت لهم تسناو عندي الزهر تيهرس الحجر، خليني ولاو نصور غير لقطات خفافين. بعدا كاينه قرصه الفكرون ولا يمشي فالت. المهم ضروري نصور لكم شي حويجات واخا صغيورين اللي نشاركهم معكم. كيف ما قلت لكم في واحد الفيديو بانه راه العائله ديالي ما كتبغيش تصور، ما كتبغيش تبان في هذا الشيء تاع اليوتيوب، فكنحاول ما امكن اني نصور لكم لقطات. هادشي اللي كاين اخوتي. حاولت ما امكن نصور لكم غير شي شويه. المهم انتم تشوفوا هالقطيبات تيتشواو. واللي كتوحم وكتفرج في هذا الفيديو هذا نقولها حقك عند الله، سمحي لنا اختي، ما كرهناش، ولكن كنحاول ما امكن اني نشارك مع الناس اللي كيبغيوني، الناس اللي متبعيني هذاك الشيء اللي كنديرو ملي جيت للبلاد، ولو داك الشيء غير خفيف بزاف. المهم اخوتي سمحوا لي بزاف بزاف بزاف. تعشينا وسالينا الحمد لله، بقينا جالسين قولها وضحك عليها قولها وضحك عليها. نتوما راكم كتعرفوا ملي كتجمعوا العائله كامله، الخوت والوالدين والاحباب والصحاب، فكنبقاو جالسين بنادم تا ينسى راسو ونسيت انا يا راسي. المهم اخوتي هدرت مع موالين الدار على قبل الصدقه اللي غادي ندير. هي فيها صدقه وعاققه في نفس الوقت. قلت لخويا خصني نمشي غدا للسوق باش نشوف الحاوي داكشي، فقال لي هوايا بلا ما تمشي نتيا تشوفي الحولي، هو غادي يمشي يشوفو، غادي يتكلف ليا بكلشي ان شاء الله. انا فقط غادي نمشي نجيب داكشي المستلزمات باش كيطيبوا. مهم هنا كيتسالى الفيديو ديالنا البنات. غادي نخليكم حتى لغدا ان شاء الله بحول الله، تشوفوا الذبيحه كيفاش دايره، تشوفوا الصدقه كيفاش غتكون. داكشي غيكون خفيف ظريف، ما تكونش شي حاجه اللي هي كثيره، لانه اصلا انا ما جايباش معايا الوقت بزاف، وما دايراش بحسابي بانه يعني غيجيو عندي الناس بزاف، فقط غير العائله الصغيره هي اللي غادي تجمع معايا وتفرح معايا. المهم خوتي كنبغي نشكركم بزاف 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 على اي حاجه قلتوها ليا وعلى الدعوات ديالكم. المهم السلام عليكم، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله. الله يبيتكم في رحمه الله.